اليوم مو سوى 5 غرف سرية ببيته عشان يتخبوا من البوليس. هو دايما بحب يكون عنده غرف سرية جوا البيت. تخيلوا كل حيطة يكون فيها غرفة سرية. شوف هاد مخبأ السري. وهو كثير واثق في الأماكن السرية لدرجة جاب أقوى شرطة بالعالم واللي هي أنا، أنس الشايب. راح أكسر الدنيا، راح ألاقيهم كلهم، لأنه إذا بلاقيهم كلهم إلي جائزة. Okay guys، جاهزين؟ جاهزين! 3 2 1 يلا! يلا يلا يلا. بس ادور مكان نخش فيه من انس مشان ما يصيدنا. هلا انا وعدنان بدنا نتخبى بغرفه سرية. ايوه. مبين البيت انه ما في شيء، ما في شيء تقريبا مثل ما تشوفون. بس شايفين هاي؟ هاي مش مكتبه يعني، مو اكيد بحبش القراءة. غرفة سرية، مخبأ داخل لهذا. No way انس يعرف انه هون، no way. يلا bye. Wow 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 يا جماعة، عبالكم هذه ثلاجة؟ لا، شوفوا شوفوا يا جماعة، شوفوا أنا بتخبى داخل الحين، ثلاجة، داخل الثلاجة فوقي في بيبسي. بسم الله بسم الله بسم الله. اوه اوه اصبر خليني احط التليفون. يلا يلا والله يجي. بسرعة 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 بسرعة. يا جماعة مش طبيعي، أنا مستحيل يحصلنا. يا جماعة الخير كلهم متخشين تحت، نحن أذكياء بروح فوق. يلا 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 يلا. طبعا يا جماعة أنا عارف إن هنا في حمام ومو ما أعرف شو مسوي مغطي هذا، جهز لي المكان الصراحة. مع السلامة. Hey guys، نحن بالغرفة النوم الحين، بس لا في مكان ذري. ذري؟ سري سري سري. لا شيء، لا لا بس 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 بس. Okay okay، 1 2 3. اوه guys، شوفوا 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 شوفوا. الو wow والله مكاني بالضبط. اوف اوف اوف، خلص ولا حدا هون. Guys شوفوا هيك. هلو. Okay يا جماعة الخير، الكل متوقع اني يمكن اتخبى بمكان جدا رديء، ولكن المكان اللي تخبيت فيه مكان جدا رائع وجميل. انا هسه بقدر اشوف مصطفى. شوفوا معي على المكان الرائع، هتخبى هون، ولكن لما يجي انس ترى ما في شيء. شوف شوفوا مصطفى. اذا حسيت يا مصطفى عليك هيك ولا هيك بقول لانس هي هون. هم كلهم داخل، انا صدمتهم، انا بكون برا. في وايد بوكسات هني، okay وايد وايد بوكسات، شوفوا بس انا ذكي. اوف اوف، اتوقع يعني الشرطي ما راح يمسكني المفروض يعني. Okay بسم الله يا خالد، بسم الله. وي يلا يلا انا اسف، مع السلامة Bye. Hey guys، لانا اختاروا ها box، يعني ما بعرف ليش، يعني لانا هون وخالد هون. يلا روح روح روح، يلا ما فيش وقت، يلا يلا يلا. هلو ولا صوت. Okay okay انس عنده نص ساعة، okay اذا بتشوف كل حدا بفوز مبلغ كثير بجنن. إذا فيها مبلغ راح ألاقيهم كلهم. Okay بس ساعة يعني ساعة، جاهز من الحين؟ معي نص ساعة، نص ساعة 30 دقيقة، الحين 29 دقيقة، 29. قول والله لا لازم ألاقيهم. أنس الشايب دخل، جاهزين؟ راح ألاقيكم كلكم والله. دخل دخل أنس، دخل أنس يا جماعة الخير، دخل أنس. هيو أنس دخل هلا، دخل هلا أنس. طبعا يعني شو هذا حاطين 700 كرتونة، يعني شو هذا؟ يعني هسه رح نشوف كراتين كلهم 100 كرتونة ما يكون جواتهم حدا، مستحيل، لازم يكون في حدا، في حدا هون. بس لحظة لحظة انس، لحظة شو صراحة لحظة؟ يعني 100 box وبس عنده الحين 27 دقيقة. انا بعمل شوي شوي. اسمع، هاي ما راح البسها. لا ما في حدا، راح اخلي هدول اخر اشي. هون ما في حدا، في كمان جوا البيت. ايه لا مش بس برا. في حدا؟ في صوت، في صوت، في حدا هون؟ يا الله مكبر البيت. في حدا هون؟ في حدا هون؟ افتح افتح. لا ولا حدا، ولا حدا هون، ولا حدا. يا الله وين بدهم يروحوا؟ وأنس هون أنا. okay هون في اشي غريب، في حدا هون. اقسم بالله فكرته حدا. بسم الله رح افوت على البيت، انا متاكد كلهم جوا البيت. انا دخلت على البيت لكل حدا موجود. اذا بتستسلم الك $100. يا جماعة الخير انس قريب منا، انس قريب جدا. في حدا هون؟ باب كمان. في حدا هون؟ برا! جاي تتخبى مني انا الشرطة، انا الشايب. يلا برا برا برا. مين الثاني؟ مين في هون؟ في حدا هون؟ هون في حدا؟ لا والله قريب منا. لا تصرخ لا تصرخ لا تصرخ لا تصرخ. انس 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 انس. okay بسم الله. في حدا هون جوا؟ انا مستانس انه مكاني صعب، اخر شيء اول واحد. بسم الله. تعالوا معي تعالوا. يلا ممكن ليش هيك عامل اخوان مليون مكان. في حدا هون؟ في حدا هون؟ فيش حدا هون. يا هون ما في حدا، ليش؟ لازم يكون في حدا بالمكان. ها في حدا هون؟ مين في هون؟ مين في هون؟ هاي سارة! هلا والله، شو المكان القوي هون؟ oh my God، يخرب بيتك ما بتخبي. انت يخرب بيتك كيف لقيتني؟ شو لقيتك؟ شوف ليش تفتح الضوء؟ البرداية بتتحرك زي هيك كلها جن جواتها. يا جماعة مسك سارة، مسك سارة يا جماعة. تعال نشوف شو عامل بالبيت انت؟ في حدا كان ياكل هسه كان متخبي وباكل. في حدا هون؟ في حدا هون؟ يا شباب يا بنات بنصحكم اطلعوا برا. اها في حدا هون؟ في حدا هون ولا لا؟ في حدا هون؟ ما في حدا. في حدا هون؟ يا اخوان فيش في حدا هون؟ لا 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 افتح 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 عليك. بحكي ليش الباب برجع؟ عدنان موجود. يلا تعالوا مع بعض نشوف الشخص الرابع. okay هذا الباب مسكر كله. شو هذا؟ خزق الثلاجة؟ ولك حرام يا اخوان، خزق فاتح ثلاجة من جوا. مجنون انت، مجنون والله مجنون. شو هذا اللي مسكر؟ حاسس فيه هون اشي خطير. okay يا جماعة انا شردت من المطبخ وجيت على طول هني عشان ما يشوفني. وينك وينك يا ناموسة، وينك وينك يا ناموسة. guys يا قبل 20 دقيقة صغر وفرح هون، يعني بتروح لمكان ثاني. انا حتى ما بعرف وين هذا. طبعا خشيت في الكبت، ما اعرف اذا بيحصلني هنا او لا. تشتشت صرت مي يلعب. المشكلة ان التنفس هني شوي صعب. okay انا تعبت، بدي مساعد. سارة تساعديني؟ قديش الي؟ 500 دولار. يلا. يلا. شو؟ بس بس يعني. في حدا هون او لا؟ في ولا ما في؟ في ولا ما في؟ في اشي تحت التخت او لا؟ فيش تحت التخت. خشبة. خشب مو مكسور. يا واطي برا. كيف هذا؟ oh my God، وشو هذا؟ شو الاماكن هاي؟ لا والله قلبي صار يدق. لا لا لا، انا خف ايماني شوف بني ادم. سهران تعالي تعالي بسرعة، لقيت صقر. وينه؟ صقر اطلع. هاي فرشة طبيعية. طبعا بالغرفة هذيك كان واحد فوق التخت، فلازم هون يكون واحد تحت التخت. يعني معقول في حدا؟ عصابات. شوي اشوف خشبة. خشبة. لا مع عصابات. في حدا هون. في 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 ولا في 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 انس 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 في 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 في. انا ما بعرف، انا ما بعرف، قال والله انا ما بعرف، حتى انا ما بعرف. في بني ادم. تعال تعال مجنون مجنون. قال صراحة انا بقول كيف دغينة. انا ما بعرف. Are you okay? بموت. مجنونة مش قاعدة هون. guys الصراحة طيب ايش كنت حمار؟ افقع زيك على الارض. صراحة انا بتقول ليش ثقيل يعني ما ولا ماتت حدا. ماتت البنت ولكم ماتت. طيب في حدا هون؟ I was like, I didn't know you were there. يلا برا برا. okay انس عنده بس 3 دقيقة. والله. ايه. ها؟ تحت تحت تحت، انزل تحت. ضربت رجلي. مين غير مكانه؟ صقر غير مكانه؟ okay صراحة guys، صراحة بس شو هذا؟ مين هون؟ يا واطي تخبي هون؟ برا! اطلع بسرعة. اوب اوب اوب. الحرب. اقسم بالله مكان خطير. خطير راسك زي طلعت. يا الله خطير. باقي عندنا اثنين، صقر ومصطفى. هاي في حدا هون. اطلع. مين؟ لا لا. يي لا لا لا، مش ما شلوت. فكرتك صقر. Kicking me? Are you crazy? مجنون ولا؟ بفكرك صقر. I am sorry. لا والله. Hospital. والله بفكرك صقر. اخوان ساعدوني طيب على الصقر. okay guys، بالنهاية بالنهاية 30 ثانية. صقر مصطفى بتفوز. لا معي 30 ثانية. وحتى في شخص ثاني بس انا ما بعرف وين هو اسمه. اي guys، انس بده وقت اكثر، عندك 5 دقائق بس، كل دقيقة بتروح 1000، بتروح على جائزة. بعد ال5 دقائق. لا لا من الحين. هون ما في حدا. okay تعال تعال نشوف فوق. والله I don't know where they are. والله تعبت حبايبي، باقي 4 اشخاص، صقر مصطفى وبنت اسمها فرح وواحد شخص ثاني اسمه عدنان. لا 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 والله لا. احلف ما حد خبر. امي في حدا هون؟ فرح شايفك، اطلعي. برا، تعال برا، انا شرطة يا حرام يا حرام. okay guys، واخيرا اول مرة انس ما بتفوز التحدي. بس ليش ما بفوز يا اخوان؟ يعني والله بحديقة حيوانات مش هيك. لا لا، شوفوا كم شخص جايب. okay guys، تعال معي بتشوف وين مصطفى وين الفارة. تعال تعال تعال، يعني 100 مرة انت بتروح لف ولف ولف ولف. تعال تعال. لا في حدا هون، في حدا هون، في حدا هون، مستحيل. 1 2 3. فيش شيء، ما في. لا من هون تعال. لا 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 يا مصطفى، جوال الزبالة. يا مصطفى جوال الزبالة. تعال برا مصطفى. vlog صار لي ساعتين. احنا شوف هو خبيث. شو المكان هذا؟ كسر ظهري بالزبالة. لا تعال. لا دقيقة شوي، أنا فتحت هذا البيت. ليش فتح؟ لا دقيقة، مو أنا دخلت على.